السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في مطبخ وتدابير حواء. ان شاء الله في هذا الفيديو نلقى حباباتي كامل مهنيين ومتفائلين. اليوم الشيرات جبت لكم حلوة العيد، حلوة الصنيوة. تجيكم شيرات سهلة ماهلة، مقادير مضبوطة، اقتصادية. راكو عارفين شيرات حواء تحوس لكم غير على الوصفات الاقتصادية اللي ما تكونش تكلف وتجيكم بنينة. هاد الحلوة شيرات سهلة مهلة، تجيكم خفيفة هشيشة، تذوب في الفم، والذوق تاعها شيرات في غاية الروعة. قبل ما نشوفوا محتوى la vidéo نصلوا كامل على النبي، اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد. حبيبتي لك تشوفي la vidéo لاول مرة، فضلا وليس امرا انك تشرفيني وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديدي. حبيباتي هاد الحلوة غير مكلفة، تجيكم خفيفة تذوب في الفم، وصدقوني شيرات تخرج لنا كمية الله يبارك. وشوفوا يجوا فيها طبقات شابين، والضروري شيرات على وقفه تحضروها. نتمنى لكم شيرات فرجه ممتعة.